6:18 تماما بتوقيت دمشق، سوريا من دون بشار الأسد. لك عاشت سوريا حرة الأسد. ها الشيء أسد لا هي سوريا الحب ايش بقى طلبني؟ شي جدو أسد كشفتك لساتك بتحبه. راس ولاك شي ما شو تما هلا. نحن من يوم يومنا أحرار. عاشت سوريا الحرة لا لا هاي. جدو بس كشفتك. بتذكر انك كنت حر، بتذكر الصور كانت عندك على حيطان وينهم؟ انا لما كنت بعمرك ايام حافظ يعني كنت اطلع هي يعني هيك يعني. جدو وين كنت تطلع؟ ها؟ ايه اطلع يعني إيه. ومن انا من لك ليش ببعتوك لعندي ما بعرف، يبعتوا لي المهنكر احسن منك. جدو نغمة تليفونك غيرتها ولا لسه؟ شو قلت؟ ما بسمعك. نغمة تليفونك جدو ايش بك هلا بطلت تسمع نغمة غيرتها ولا لسه؟ لك ايش عم تحكي انت؟ ما عم بسمعك، انا لا عم بتجاوبني. الشي جدو ما من ميل مو غيرها جدو والله اذا بكمشوك بيبعتوك على اتش اسمه. يوفقك بس انت راي تخرب لي بيتي ومن هلا شوف اذا حدا سمعوا لك. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله، تفضل مين حضرتك؟ الشي مين حضرتي؟ أنا الشيخ اللي بعت وراي مشان أطلع لك الجني اللي لابسك، قوم يلا دي. الشي جني ما جنيش بقى أنت ما بعت وراك أنا. شلون ما بعت وراي أنت؟ لك مين بعت وراي؟ أنا شيخي أنا بعت وراك. الله لا يوفقك بس ايش عم تسوي عندي ولاك؟ خلاص انت كنت تطلع لحالك معذبني جايبني من اخر الدنيا، ايش بك انت؟ ايش شو بطلع من النوم؟ ما بحسن اطلع لحالي، لازم انت تطالعني. الله لا يوفقه بس حياته كلها قرف، كلها مشاكل، كلها جوع، كلها دين. لك بدل ما اجننه هو جنني، الله لا يوفقه. حياته كثير مقرفة شيخي، مشان الله طالعني. الله لا يوفقك بس هلا انا حياتي هيك؟ رحت حالي من ورا راي ابطل المصلحة، والله ما كنت حاسة حالي. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم بس. طالعوا طالعوا شيخي خذوا معك، الله لا يوفقك بس.